من ورا القضبان انا واقف وعارف حكمكم، حكم صادر في قضية قتل والقاتل انا. بعترف ليكم ببساطة، بس طالب منكم تسمعوا مني لقصة من 15 سنة. قبل ما احكي القصة ليا شرط واحد عندكم، القانون بيقول ضروري من محامي لي أنا، رغم إني في القضية متهم من عدلكم. قصتي هي المحامي، جوفها جوف المدخنة. شرط ليكم لو في لحظة دمعة فرت منكم، ابقوا بصوا على الميزان اللي انوزن ليكم هنا، وإن لقيتم كفة طبة ابقوا هاتوا لدمعكم كفة تانية، لاجل توزن وزن يرضي ربنا. اسمحوا لي ابتدي عزف الحكايه، عزف ناي الدنيا صاحب قصتي. اسمعوني وطرطقوا ودانكم معايا، اصل ميت يعني بايع دنيتي. ابقى صادق من البدايه للنهايه، مش هبالغ لاجل ارجع جثتي. دنيا خاليه من المحبه، دنيا فيها الود ضاع، والأماني حبة حبة بتشاورلك بالوداع، والخيانة والنميمة تلتقيهم في صراع. حتى طعم الابتسامة زي ما يكون اختراع. دنيا فيها القرش يبقى رب آمر بالضياع، مش هبالغ لاجل أكفن جثتي بالحد ده. صدقوني عشت طول العمر بحلم بابتسامة فيها مقدور الأمان. عشت عمري عينيا ما شاف الطفولة، كبرتني الدنيا من قبل الأوان. وإن سألت الاسم إيه؟ الاسم خالد، وسط قرية مرصفة كان المكان. وإن سألتم قد إيه العمر عندي، عمري عدى الربع قرن من الزمان. كنت أكبر ابن للأب اللي ودع دنيته من بعد ما شاف المرار. من على شوك المرض صبره بيرضع، كنت بسمع شكوته من جمر نار. كان ربيع العمر لسه ناوي يركع، والقدر سبق وصدق بالقرار. راح وفات الدمع فوق اليتم ربع، لما نام الليل في حضن الانتصار. فجأة واحدة لقيتني غصب عني لازم في الجنازة. كنت ماشي تحت نعشه، كنت سامع صوته بينادي عليا، قال لي عايزك تبقى راجل بعد يا ابني، واوعى لاخواتك ولامك، دي الوصية. رغم صغرك انما عارف بانك مش سعادي راح تشيل المسؤولية. خلي بالك واتكل على المولى يا ابني، هو عالم باللي بيكم واللي بيه. فجأة واحدة لقيتني غصب عني لازم أبقى قد المحنة وابلع مرها. فاتلي من الإخوة 3 صبيان معاهم أمهم حامل في آخر شهرها. ندبات الحي وصلت جت تجامل، وأمي وسطيهم